مساء الخير عليكم. اليوم جبت لكم جديد، تبعوا معايا. في ال bol نحطوا كاس ماء وبيضه، ونحطوا نصف كاس مارغرين دايبه، نحطوا شوية ملح، اقل من نص مغرف صغيرة تاع الملح اقل، ومغرف صغيرة خميره الحلويات، ونشيحوا بالفرينه. الفرينة تجي هكاك 650 غرام. نخلطوا الكل مليح، ما نعجنوهاش، نلمو برك، نلموها وخليوها ترتاح، ونحطوها في sachet وخليوها نصف ساعة تركح باش نقدروا نستعملوها ونخدموا بها. درنا هنا مقادير اقتصادية، ما تطلبش وما تكلفش يعني حاجة كبيرة. المهم دركا كيف ركزوا كيفاش حنخدموا القريوش هذا، راهو سهل في الخدمة تاعو. ما تنساوش البنات علقولي وديروا لي j'aime، وان شاء الله مازلت نجيب لكم غير جديد ان شاء الله. حنا العجينة تاعنا هنا نحلوها كما مالفين بالقنوط، ونستعملوا نشا. اللي ما عندوش نشا يقدر يستعمل الفرينة، لكن النشا هو الخيار. اصلا القريوش هذا لازم له نشا، علاه؟ باه يجي مورق ما يلصقش في بعضاه. هو يشبه الورقة، القريوش تاع الورقة وسنبوله. بس الطفيره كاينه هذيك اللي كانوا يديروها مدورة، بصح كاينه الطفيره هذه، هذا هو تاع الطفيره الحقاني. المهم حنا كي حنا درك نقطعو لازم تحلوها على شكل مربع او مستطيل، باش نقدروا كي نقطعو كلشي متساوي. شوفوا هنا كي تقطعوا كلشي متساوي في كلش، حنا حنديروهم مستطيلات. وكي تقطعوا لهنا تقدروا تقطعوا كيما تحبوا، يعني انتم حرين. ديروا 20، هي من 20 وطلع، باه تجي هذاك القريوش يجي باهي في الشكل تاعو، مع كي نقليوه يتشكل البهوه تاعو. هنا قطعوا من 20، 22، 24 هكا، باش دوك تولهوا، دوك تشوفوا علاه حنا نقطعوا 20، 24 هكا. تبعوا. هنا الزيت لازم يكون سخون باش كي نرميوها طول تتفشش وتكبار وتتحل من بعضها. حنا نبقاو نحركوها ب les fourchettes باش تتحل من بعضها، ما تبقاش لاصقه وتجي مفرقه من بعضها وتكبار، وما نحمرهمش بزاف، تخليهم dorés باه يجيو باهيين في الوجه تاعهم. شو التشكيلة تاعهم رائعة رائعة وباهيه بزاف بزاف. مازلت نجيب لكم قريوش تاع الورده، الخدمة تاعو تاني سهلة، وهو في الشكل تاعو راهو رائع رائع، يعني شكل جديد. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ما تنساوش علقوا لي وديروا لي j'aime، ودائما نشكركم على التعليقات نتاعكم، كتر خيركم. حنا بالطبع حنا العسل كما موالفين، العسل تاعنا لازم نزيدوا له المزهر، وما لازمش يجي خاتر بزاف، العسل لازم يجي normal. نحكمو نشحروه ونحطوه يقطر العسل ونزينوه. تحبوا الحلوى، حلوة الحلوى صغيرة ولا ججلانية، كما تبغيو. شوفوا يهبل، يليق لكلش، المناسبات، للدوم، روعة، يشهي بزاف بزاف. مازلت نقدم لكم قريوش تاع الورده، حنجيبه لكم ثاني موديل جديد راهو باهي بزاف. حابة نجيب لكم ثاني طبخ، نجيب لكم les gratins روعه روعه. ان شاء الله الفيديو تاع هذا عجبكم، ومازال نجيب لكم غير جديد، انا دائما نوعدكم غير بالجديد. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد. ان شاء الله عجبكم هذا، ما تنساوش تعليقات، j'aime. باي باي.